السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى راكم بخير وعلى خير بصحة جيده. مرحبا بكم في قناة شيوات مع وفاء. اليوم جيت نشارك معكم واحد الطاجين بالغلمي وباللحم الغنمي وبالجلبانه والبطاطا، وهانتوما كتشوفوا الخضر المشكلة كيجي زوين تبارك الله. وما نقول لكمش المذاق كي داير هانتوما، وراه طاجين تقليدي 100%، وجربوه ما تندموش عليه. ما نطولوش عليكم، ندوزو للمقادير وطريقه التحضير. يا البنات، بسم الله على بركة الله، توكلوا على الله، بسم الله. عندنا هنا البنات واحد، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، عندنا البنات واحد الكمية ديال اللحم، تمن نقولوا 500 غرام، 500 غرام ديال اللحم. عندنا ديال الغلمي 500 غرام. عندنا واحد نص بصله، حيت هاد البصله راها كبيرة، هادي غادي نقطعوها كما قطعتوها البنات دويمات او طويلة ماشي مشكل، راه هي كتذوب في المرقه. غنديرو هاد اللحيمات في الطاجين ان شاء الله. عندنا البنات، عندنا هنا واحد جوج ديال الثومات، ثومه نحكوها نبشروها بالحكاكه. عندنا البنات نص معلقه ديال الكركم او الخرقوم، عندنا نص معلقه ديال السكينجبير، عندنا ما كاملاش نص معلقه ديال البزار او الفلفل الاسود نتاع البنات. عندنا البنات واحد ما كاملاش نص معلقه ديال الملحة. عندنا واحد نص كاس ديال زيت المائدة. صافي البنات، غادي نردو الطاجين ديالنا يتقلى فوق البوطه على نار مهيله، على ما نوجدو ان شاء الله الخضرة. نوجدو الخضرة ديالنا ونرجعو معكم ان شاء الله. البنات، بعد ما تقلى الطاجين ديالنا تبارك الله كما كتشوفوا، ها هو طلق المريقه ديالو. هانتوما البنات كتحركوا شي شوية باش تبارك الله تتبقى البصله طلقات الماء ديالها. قلبوا اللحيمات. نفرقوا البصله على الطاجين. يلا البنات ندوزو ان شاء الله باش غنجهدو شوية دابا البوطه على ما نخضروا الطاجين وعاد نقللو البوطه، نقادوه على دابا كما كتشوفوا البنات. غنخضروا ان شاء الله بالبيضه، ها البطاطا هي الاولى. حتى البنات حتى هذاك الغلمه حتى هو كيتخضر. ياخذوا الطريفات اللي كيكونوا فيهم اللحم، ما يكونش فيهم كثر من الشحمه. هما دابا الطاجين مجهد البنات شوية، حيت على ما نديرو خضيره عاد نحطو العافية ان شاء الله. هانتوما كنديرو هاد الجليبينه البنات في الوسط كما كتشوفوا، غير بشوية خويره في الوسط ديال الطاجين، تتجي غزاله تبارك الله. واحد المطيشه مقطعه دويمات، مزوله لا الزريعه وزولنا لا قشرة وزولنا لا كلشي البنات، نديرها في الوسط حتى هي. هذا البنات الطاجين تقليدي 100%. عندنا واحد شوية د القزبر والمعدنوس. الا بغيتو ديروا غير المعدنوس كاع ما ديروش القزبر، ديروا غير المعدنوس راه كيجي احسن كاع. نديرو البنات هاد درت واحد الكاس ديال الماء طايب اللي غادي نطيبناه باش الطاجين ديالنا ما يعكسش. كاس الماء راه كبير باش نخليو الطاجين يطيب لنا بسرعه، ماشي نبقاو معطلين عليه. هانتوما البنات هاد الكاس الماء غديرو طاب طايب، ديروها في الجناب. نخليو البنات شوية مجهده العافية حتى شوية عاد باش نهبطوا العافية. صافي البنات دابا نغطيو هاد الطاجين ان شاء الله، ومن بعد نرجعو معكم باش عاوتاني نسقيوه وداك الشيء. نخليو العافية طالعه شوية البنات حتى ان شاء الله الطاجين ديالنا نحسو به، زعما نحسو به بدا تيطيب، عاد نهبطو البوط العافية شوية. غادي نديرو واحد شوية الماء هنا البنات، ها هو هاد الماء راه كيعاونك باش تعرف الطاجين واش نشف ولا ما نشفش. ايوا هادشي اللي كاين البنات، نرجعو معكم ان شاء الله. البنات حنا نعريو ان شاء الله الطاجين ديالنا كما شفتوا تبارك الله. بعد ما سدينا عليه واحد نص ساعة، دابا البنات غادي نسقيو ان شاء الله الطاجين ديالنا بهاد المريقه. نجهدو عليه شوية حيت فيها مريقه. كنبقاو نسقيوه باش ديك المذاق ديال اللحم يدخل في الخضرة، وفهاد كتسقيوها من الجنيب باش ما تخسروش الديكور ديال الطاجين، وتقفلوا عليه شوية، تغطيو عليه شوية، وان شاء الله ملي يوجد غادي ان شاء الله غادي نرجع معكم. هاد البطيطه طاح نكدوها. البنات نخليو شوية على ما يوجد ونرجعو معكم ان شاء الله. يا البنات هو الطاجين ديالنا وجد تبارك الله نتوما كما كتشوفوا. خليو فيه شوية د المرقه، ما ديروش ناشف باش يجيكم زوين. ها انتم كما كتشوفوا تبارك الله هو هذا الطاجين ديالنا، بصحتكم وراحتكم البنات. زعما راه جا طويجين زوين عائلي ياكلوا فيه الوليدات ومالين الدار وكلشي، وبالصحه والراحة. هذا هو الطاجين ديالنا، وبصحتكم وراحتكم ولا يخطيكم. شكرا لكم بزاف، وما تنساوناش من الكومونتيرات الزوينة ديالكم، وما تنساوناش البنات من التشجيع ديالكم ولا يخطيكم. شكرا لكم بزاف، الى الفيديو القادم ان شاء الله.